السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم؟ إن شاء الله تكونوا بأحسن حال. مثل ما انتم شايفين هدول أولاد أخوتي أحمد وإياد وعواطف وروان. إلنا أكتر من 5 شهور ما بنشوفهم ولا بنقدر نجي، لأنه إحنا في الزوايدة نازحين وهم في خان يونس. فأنا اليوم إجيت أخدهم عشان إمي مشتاقة لهم، وعامله لامي مفاجاه. ما رضيتش اصور الفيديو عنا في الخيمه عشان امي راح تعرف المفاجاه، فانا عملت مقدمه الفيديو هان عشان احكي لكم انه امي مشتاقه لهدول الاطفال لاحفادها. فانا راح اوديهم هلقيتها بدنا مقارب 3 ساعات عشان نروح على الزوايدة، مشوار على الزوايدة. الطريق بتاخد وقت، انا لما جيت كمان اخذت معي وقت. فاحنا هلقيت بدنا نروح، وراح اصوركم كمان الطريق وتشوفوا معنا وتشوفوا كيف امي مشتاقة للاطفال، لانه انا عامله لها مفاجأة، وخليكم معنا. كمان احمد وعواطف واياد وروان باقيين محوشين مصروفهم عشان بدهم يروحوا لستهم. فرجونا مصروفكم. محوشين مصروفهم، بدهم يشتروا لستهم حاجات، بدهم يشتروا لستهم هدية. وياد مبسوط ولا زعلان في نفس الوقت؟ وعواطف مبسوطين. فرحة الأطفال لا توصف إنهم رحتهم على ستهم مثل ما انتم شايفين. يعني أنا مش ضروري أحكي لأنه فرحتهم، وخاصة عواطف اللي لابسة أخضر. هاي عواطف مبسوطة كتير، بدها تروح على ستها. انتم مبسوطين طبعا؟ من شوي من الفرح بدكم تطيروا. مستعدين تروحوا على ستكم؟ من مستعد؟ أنا. إياد مستعد؟ أحمد مستعد؟ عواطف مستعدة؟ روان مستعدة؟ طيب يلا كلكم صوت واحد تقولوا مستعدين نروح على ستي. مستعدين نروح على ستي. طيب يلا خليكم معنا وتشوفوا. هينا 10 دقايق وبنوصل الخيمة. وهان إياد كتير تعبان. إياد نام معنا في الطريق وصحي لما وصلنا، يعني بدنا 10 دقايق مشي نوصل الخيمة. وإياد مش قادر يمشي، تعبان. هينا وصلنا الدكانة، بدنا نشتري من المصاري اللي محوشينها، بدنا نشتري لهم اغراض ونروح. يلا شو بدك تشتروا يا سكو؟ ايش بتحب؟ قسمات. في قسمات من الاحمر. هاد تحبش التوابل؟ وعلبة الأندومي بقداش؟ خلص. ايش يلا انت شو بدك تشتروا لها؟ تجيبوا لها بسكوت؟ بسكوت؟ حطي هذا بقديش؟ قديش هاد؟ ب4؟ طب بتحبوش؟ هينا وصلنا الخيمة، الساعة المنتظرة لستهم. يلا هلا مفاجأة ستهم. وصل الغوالي. ولا يون. الساعة المنتظرة. بعطي ستهم مصاري. اهلا وسهلا حبايبي يا ستي. أكثر من 5 شهور تقريبا ما شافتهم ستهم. تعيود ماما. إياد نام في الطريق، تسألش عن إياد. حبيبي يا ستي، حبيبي يا روحي يا ستي. اهلا وسهلا يا ستي. بعيدة ستهم
اياد حبيبي. عيادك اياد. اه اياد تعبان من الطريق ونام. هاي جبنا لك الغوالي وشفت الغوالي. سهلة أهلا وسهلا. ضلك بدك احفادك هاي احفادك. هاي كمان باقي تقرا هن في المصحف. أهلا وسهلا أهلا وسهلا يا عيد. وكمان شروا لك شوية حاجات. يلا فرجي ستكم ايش جبتوا لها. أهلا وسهلا أهلا وسهلا بالحبايب. بشويش بس بشويش. أهلا وسهلا يا روحي أهلا وسهلا يا عيني. أهلا وسهلا أهلا وسهلا أهلا وسهلا. بحطوا في حجر ستها قاعدين. كل هذا ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله. قيم اشوف لك ايش ضايل. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله ما شاء الله. كل هذا جايبين هم كمان حاسبين حسابهم يعني. ما شاء الله. كانوا محوشين ما شاء الله، مصروفهم. ما شاء الله. وانا زودت عليهم وجبت لك لهم يعني حاسبين حسابهم وحسابي. ما شاء الله. هيا هذول شواكل من الغوالي. احلى شواكل هذول من حفايدي هذول اغلى الناس على قلبي. عيدوك كمان. وين العيادة يا ست بتصيح. هذا شعور الفرحة في عواطف وفي أحمد وفي إياد وفي روان. ايش شعورك لما شفت أحفادك بعد 5 شهور يعني أكثر؟ طبعا فرحت روحي. فرحة لا توصف صح؟ طبعا مريم راحت تجيبهم وأنا بعلمش. ما حكيت لهم مفاجأة. والله راحت تجيبهم وما بعلم عمال بقولوا هاي هم اجوا. بقول من اللي اجى لهم حفايد خشين. مريم طبعا سجا كانت اختي تعرف ان انا رايحه اجيب اولاد اخوتي. اهلا وسهلا. فيش الا امي ما عمل. لا اعطيهم وزع عليهم الاطفال تعبانه من الطريق. الشباب تعبانه. وزع عليهم. اشربوا يا ستي. احط لك اياه. يا وزع عليهم. هنا سجا بتقول وزع عليهم هي بدها. يا سجا خذي يا سجا. خذي يا محمد. خذي انتي. خذي يا ستي. خذي يعني خذي.